السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم معايا. هذا اول فيديو عندي في ال page، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم ونكون عند حسن الظن. تحياتي لكم. كمل الفيديو، خلي معك شي like وشي abonné وشي commentaire زوين شجعنا به. تحياتي لكم. كيف كتشوفوا معايا هنايا وكيف كتشوفوا الاخوان هنايا كنحاول نستيكي، كنحك بالليمون باش نطلع شوية ديال ال brillant. والاغلبيه ديالكم الاخوان كيعرف باللي تدلاكت ما كتعطيش ال brillant، ما كتعمرها كتطلع شي brillant. هي كتكون صحيحه، كتعطي واحد المنظر ديال واحد الجماليه، كيكون المنظر زوين. وال brillant اللي انا اصلا طلبوني عليه الناس ما عمرو غيطلع. اول حاجة شنو درنا؟ شدينا ال cirage ديال العنبره دوزنا عليها، ودابا كنحكوه بالليمون وكنستيكيوه مزيان باش يعطينا واحد شوية ديال ال brillant، كيكون nacré ماشي brillant كيف ما بغيتي، ولكن شوية quand même بعدا من احسن. كيف كتشوفوا هنايا كملت الفصل الاولاني، دابا دزت للفصل الثاني وغادي معاها شوية بشوية. تحياتي لكم الاخوان ونتمنى يعجبكم الفيديو. هنا دزت للحمام الثاني كيف كتشوفوا معايا، حمام صغير فيه 4 ديال les faces، ولكن الفيصان ماشي شي face كبير ولا face هكا. ال face الاخر اللي على يدي اليمين ناقص فيه الشرجم، واللي على اليسار فيه الدخلة ديال الباب. واخا كاين شوية ديال الزحام والضيق، ولكن كنتساعد تنكمل الخدمة باش الناس تا هما تعجبهم الخدمة ويبقاو راضيين. ومرحبا باي واحد خصو شي معلومة ولا محتاج لشي حاجة، مرحبا به.